في هذا الفيديو غادي نعرفوا شنو السبب ديال الفاصمه اللي كاينين في رجلين يانيس وشنو وقع ليه، واش تهرس ولا لا. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش تخلي واحد اللايك واشتراك، واهم حاجة تفعل الجرس. ولا نبداو. كما تنعرفوا كاملين بان اخر فيديو غيبان فيه يانيس ولد العزاوي هو فاش كان العيد الميلاد ديالو وفتحوا ليه الهدايا. بلاتي ندير واحد الحاجه، بلاتي يانيس يانيس. شوف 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 الكاد. واو، فين غادي؟ زيد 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 يا يانيس. يانيس يانيس. allez يانيس، allez يانيس، allez يانيس. شوفوا الاصدقاء، لبسناه les rouleaux وخليناه يتعلم بوحدو. voilà، هذاك هذاك ما يمكنش اخوتي يتعلم les rouleaux ولا اي حاجة اخرى بلا ما يطيح. يا اخوتي نتوما ضربوا ليا بعدا على الحطه كي دايرة ديال les rouleaux. يلا يانيس، برافو يانيس. allez. ولكن الصدمة كان هذا هو اخر فيديو غيبان فيه يانيس ولد العزاوي. ولكن في هاد الايام الاخر ولينا كنشوفوا الفيديو ديال العزاوي وما بقاش كيبان معاهم يانيس، ولا الا بان تيبان غير شاد فراش، سواء كان تحدي او vlog. راه ضحكه، راه ضحكه يانيس. دير لهم ضحكه، دير لهم ضحكه. دير الضحكة الزوينة ديالك. المهم الاصدقاء، في اطار الروتين بالنسبة ليانيس راه النهار كامل ما كيدير والو، هذه هي بلاصتو. لحقاش اخوتي راكم عارفين تحرق في رجليه، دعيو معاه بالشفاء، ولكن دابا الحمد لله راه كيبرا وغيولي لاباس وبخير. غير هو راه كيف ما قلت لكم هذه هي بلاصتو، مجبد هنا وكيتفرج في التلفازه. وحاجه اخرى عاوتاني راه كيتفرج غير في الفيديوهات ديال عائلة العزاوي. ياك يانيس؟ يانيس. البطل. بغيتي؟ ديرنا لايك، دير لايك، دير لايك. لايك، oui، يلا ديروا لايك حيت دارها يانيس. ودابا جا الوقت فين غادي نعرفوا يانيس ولد العزاوي مالو في رجليه من خلال واحد اللقطة بينها العزاوي في الفيديو ديالو. صبر عليكم اخوتي، ضحكه ضحكه ضحكه، يو شحال زويون. المهم ها هو السي يانيس، وراه بغيت نقول لكم دعيو معاه اخوتي بالشفاء العاجل. للاسف تصاب واحد الاصابة ماشي خطيرة، واخا تشوفوا الفاصمه هكا بزاف. المهم تكب عليه شوية ديال الماء سخون وجات واحد الحرقة هنايا، داكشي علاش بغيتكم تدعيو معاه بالشفاء. ياك يانيس؟ فين هي حاحه؟ فين هي حاحه؟ ها هو كيوريكم رجليه. وكانت هذه هي الحقيقة ديال الفاصمه اللي كاينه في رجلين يانيس، وتهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد.